اللهم أرح قلبي ونفسي وجسدي وأبعد عني ما يزعج خاطري. ربي احتال معي بكل لحظة أمر بها، يا ربي مدني بصبر ليس له آخرة، ومن بعد صبري فرحة تسكن أعماقي. اللهم إنك خلقت هذا القلب وأنت زرعت فيه الشرور، وأنت تضع فيه من تشاء وتنزل منه من تشاء وتقلبه على الوجه الذي تشاء. اللهم لا تتركه يتخبط هائما لا إلى قرار واستقرار. اللهم إن عذبتنا فإنا إلى العذاب مستحقون، وإن عفوتنا فإنا لمغفرتك راجون. يا إلهي أمرتني فعصيتك، ونهيتني فخالفتك، فأصبحت بلا براءة فأعتذر، وهذا قوتي فأنتصر.